خدمت وحده قانون يعني تبكي بعد. انا toujours كي نجي راح ندير وصفه نروح نشري اوبتيلا هذه تاع الطلي. من بعد خممت مع روحي قلت علاه toujours نشري فيها، قلت نخدمها سيدي غير بربع مكونات راح نخدموها. تبع معايا طريقه التحضير. بالنسبة للمكونات، اول حاجة عندي زوز كيسان حليب، باغي ديرهم حليب سخون ولا باغي ديرو بارد، l'essentiel حنا من بعد راح نحطوه في القميله راه يعاود يسخن. عندي 200 غرام تاع الشيكولا، وعندي 50 غرام تاع زبده، وعندي paquet ونص تاع الكاطو. درك روحوا تبعوا معنا طريقه التحضير. اول حاجة اللي نبدا بها، نبدا بالكاس الاول تاع الحليب، نزيد الكاس الثاني، نحط الزبده، بعدها نجي نحط الكاطو، ونكمل في الاخر نحط الشيكولا. هنا المكون اللي ما قلناش عليه اللي هو الكاكاو، نزيدوها مغرف متوسطه تعود معمره. ودركا كيما راهي كيما هكا نهزوها نحطوها على النار، نبداو نحركو فيها، نخلو الشيكولا والحوايج يندمجوا ويذوبوا، وهي على النار نبقاو نحركو فيها كيما هكا حتى يندمج الخليط كيما راها. هذا ذوب الشيكولا والكاطو، وانا شفتها مازال ما حكمتش القوام اللي نحوس عليه، فضلت اني نزيد لها نص اللي بقى تاع الكاطو، تسمى حوالي 200 غرام. نكملو نحركوه حتى يتفتت حتى هو ويذوب مع الشيكولا. بعد ما نحيناه من النار وهو سخون كيما هكا، direct نجيب ال mixeur تاعي المهم واش نقول لكم يا جماعة، حبس في ايدي بزد. نكملوا ب bras mixeur. شوفوا لي النتيجة، شوف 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 ما شاء الله، جيت ما شاء الله. شوف، ونجيب باطا ونفرغها فيها. شوفي ما شاء الله، شوف ما تتقطعش هاك مرة. وهاي النهاية وهاي النتيجة، شوفوا ما شاء الله. شوف شوف هذه كي تشوفها من الضربة الأولى تقول impossible مخدومة في الدار. بسم الله، ويبكي اللي ما جربهاش. وفي الأخير هذه تاع برا وهذه تاع الدار. هذه تروح تشريها لبرا تلقاها ب15,000، بصح كي تجي تخدمها في الدار تخدمها خويا ب35,000 ولا 40,000. مالا خويا روح اشريها من برا ويزيك بلا دفيف.